السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الثالث ابتدائي نيفو سي او 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون ديال لورتوغراف، غادي نشوفوا فيه لو سون ز. إذا غادي نشوفوا هاد لو سون ز. Kima تشوفوا قالك avant de commencer, écoute attentivement les phrases et tape les mains chaque fois que tu entends le son z. إذا فاش غادي تسمعوا le son z غادي تابيو les mains. إذا غادي نبداو. عندنا le lézard، عندنا زار، عندنا تما le son z. Le lézard se repose sur le gazon. Ces oiseaux migrateurs arrivent d'Asie. Tous les visiteurs doivent présenter leurs papiers au deuxième étage. إذا كيما شفتوا عندنا بزاف تما ديال لو سون زد في هاد لي فراز هادو. نمشيو لجوبسيرف اي جي لابور. بالنسبة لا بروميير فراز، لا دام drapée de soie entra dans un magasin de fruits secs. Elle choisit des noix bien grosses et des noisettes et acheta d'autres provisions encore. Deuxième phrase, Zoé entra dans une grande épicerie, prit une demi-douzaine d'œufs sur la deuxième étagère et se dirigea rapidement vers la caisse. إذا كيما شفتوا قالك في السؤال الأول اللي هو تفوا لي مو سورلينيي كي سون اونتونتو دون سي مو. غادي نحاولوا نقراو داك لي مو سورلينيي وسمعوا لو سون اللي تيتعاود فيهم. عندنا ماغازان، شوازي، نوازيت، بروفيزيون، زوي، دوزيام. إذا كيما تسمعوا إن السون اللي تيتعاود فيهم هو لو سون ز. إذا غادي نكتبو دون لي مو سورلينيي اون اونطون لو سون ز. بالنسبة للسؤال الثاني، كيل سون لي لتر كي فون سو سون، شنو هما لي لتر اللي تيديرو لنا هاد لو سون ز. إذا عندنا اس، عندنا لي لتر كي فون سو سون سون، عندنا اس و زد و اكس هما لي تخوا لتر اللي تيديرو لنا هاد لو سون ز. بالنسبة للتخوازيام كيسيون، قالك دون لا فراز اون quelle lettre encadre la lettre S qui se prononce Z. شنو هما لي لتر اللي تي اونكادريو لنا لا لتر اس باش نقراوها زاد؟ اذا لي لتر غالبا تيكونوا هما لي بالنسبه فاش نقراو تكون عندنا اس و تنقراوها زاد، فاش يكون تجينا اونتر دو فوايل، فاش تكون عندنا بين جوج ديال لي فوايل. بالنسبه لهاد لي فراز هادو جاونا بين دون لا فراز ا لي لتر كي اونكادر لو سون ce sont des voyelles. عندنا A و I و E. هنايا عندنا A و I و E. ممكن يكون O، ممكن يكون Y. إذا عندنا تجينا بين لي فوايال، وممكن تكون U. إذا تجينا بين لي فوايال. إلا جات بين جوج ديال لي فوايال S تنقراوها Z. نمشيو للسؤال الرابع. كيل ريغل بوتون تيغي. إذا شنو هي لا ريغل اللي ممكن نقولو بأن هاد encadré par deux voyelles, la lettre S produise son Z. عندنا encadré par deux voyelles, la lettre S produit le son Z. داك produit راه جات ملاصقة مع لو، إذا produit بوحديتها وعاد لو produit le son Z. هنايا produit مفروقة وعاد لو produit le son Z. إذا فاش تكون عندنا entre deux voyelles داك S تعطينا الصوت Z. نمشيو للقاعدة ولا جوغوتيان. قالك لو سون ز بو سيكريغ إما على شكل زد بحال بيزار، دوزين، دوز، بازار، ولا اس اونتر دو فوايال، ولا كانت عندنا اس اونتر دو فوايال بحال اون غوز جاتنا بين او و، غازي اونتر ا و او، لو كوزان اونتر او و اي، اون بيز اونتر اي و او، ولا اكس بحال في ديزيام، سيزيام، دوزيام، ولا جوج ديال زاد بحال اون بيتزا، اون بيزا. إذا هادو هما فين تنطقو لو سون ز
بالنسبة تيتكتبوا على شكل إما Z ولا S ولا X ولا دبل Z كما شفنا تما. إذا نمشيو لي زيكزارسيس. بالنسبة للتمرين الأول كنغوكوبي لو طابلو كلاس U2 سيمو. إذا غادي فين نسمعو لو صون زاد غادي نديروها لو صون ز في الطابلو الأولاني، وفي لو صون اللي متنسمعوش لو صون ز غادي نديرو في الطابلو الثاني. إذا أنا نستعمل لكم جوج ديال لي كولور، استعملت لكم الأحمر والزرق. إلا سمعنا لو صون ز غادي نسطرو بالأحمر، إلا ما سمعناش لو صون ز غادي نسطرو بالزرق. نتوما غادي تكتبو في الطابلو، أنا حيت ما عنديش البلاصة فين نكتب داكشي علاش استعملت لكم غير هاد الطريقة. إذا عندنا لا فيتاس ما تنسمعوش لو صون ز، ان تريزور تنسمعو، بوازي تنسمعو لو صونز، لو سولاي ما تنسمعوش. بلوتو راني غلطت لكم هنايا راه هادي بالزرق لو سولاي معرفتش، إذن هادي راه غادي نسطر عليها بالزرق. ما تنسمعوش لو صون ز. إذن عندنا زيرو تنسمعوه، لورس ما تنسمعوش، اون بلوز تنسمعو لو صون ز، اون ريكومبونس ما تنسمعوش، ان بولدوزر تنسمعوه، دي بريز تنسمعوه، ريسكي متنسمعوهش، لو بوس متنسمعوهش، ان مونسونج متنسمعوهش، لو كوزان تنسمعو، ان بازار تنسمعو لو صون ز، غوزي تنسمعو لو صون ز، لو كوسان متنسمعوش، ان بواسون متنسمعوش، و لو ني متنسمعوش. حتى لو ني متنسمعوش معرفتش انا كيفاش. اذا حتى لو ني هنايا حتى هي راه داك زاد الاخرانيه متنقراوهاش كاع متنطقوهاش، اذا متنسمعوش لو صون ز. اذا هادو هما هادو راه غلطت لكم فيهم بجوج، ما رديتش البال لهاد لي كولور. اذا ما تنسمعوش. اذا عندنا هادي وهادي يكونوا هنايا، اذا هادي وهادي غادي يكونوا في هاد الجدول هذا. اذا نمشيو للتمرين الثاني. قال لك recouper sur ton cahier les mots qui contiennent le son z puis entoure les lettres qui font ce son. عندنا مون كوزان، عندنا كوزان شنو هي قال اللتر اللي تيدير هي اس جات اونتر دو فويال. عندنا زكريا عندنا لو زد مكتوب على شكل زد افي اون كروازيير، عندنا اس اونتر دو فويال اوتور دو ليل دو زنزبار. عندنا زنزبار تكتبت على شكل زد، زد الاولى وزد الثانيه. سيتي سون دوزيام على شكل اكس. Deuxième voyage, son voisin, un voisin S entre deux voyelles de cabine, était bizarre, bizarre على شكل Z. Il collectionnait les lézards على شكل Z et des casoars. إذن casoar عندنا على شكل S entre deux voyelles Z. إذا بالنسبة للسؤال الثالث ولا التمرين الثالث قالك باغ l'intrus dans chaque liste. لا ليست الأولانية فيها فراز غوز غوزي باس كاز بوازون. إذا فين معندناش لو صون زد هو في باس نضربو عليها. الثانية ني ليزار زيرو بازار زيبغ. إذا فين متنسمعوش لو صون زد هو ني. وعندنا في الثانية سيس ديس ديزيام سواسونت سواسونت-ديس. إذا كاملين فيهم حتى وحدة اللي فيها لو صون زد وهي ديزيام غادي نضربو عليها، الآخرين كاملين ما فيهمش لو صون زد. إذا هي اللي داخلة عليهم تما. إذا نمشيو للتمرين الرابع. قال كومبليت افيك لا لتر اس ولا زد. اون غيزون اس، لوغيزون زد، ان بازار زد، لو بوازون اس، s'amuser S, 13 Z, le zèbre Z, l'Asie S, une bise S و12 زاد. اذا هذا هو التمرين الاخير اللي كان عندنا في هذا الدرس هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه مع الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.